اسهل شيء يا اخوان الواحد ينتقد. كل مسؤول يقدر يذهب لجهه معينه وينتقد اداءه، لكن ماذا فعلت لتبني؟ احنا الحمد لله الان هذا نموذج شراكه بين القطاع الخاص وبين القطاع الحكومي للبناء. فانا ان شاء الله انا وسمو الامير سعود منهجنا نحاول نضع ايدينا في يد الجميع لنبني، مو بس لننتقد. اسهل شيء الواحد ينتقد، لكن كيف تبني هذا الصعب، ولكن ان شاء الله مو صعب بمعاونتكم ان شاء الله وبادارتكم.